اللي قلت لكم عندنا لي ليبيد، كاين لي زاسيد غرا بوحدهم، وكاين لي ليبيد سامبل، وكاين لي ليبيد كومبلكس. بالنسبه لي زاسيد غرا قلنا سو سون دي مونو اسيد، يعني عندهم ان سول جروب كاربوكسيليك لينيير، يعني ماشي دي سيكل، سو سون واحد لاشين طويله، وعندهم واحد لو نومبر بير، عدد زوجي من الكربون. ما تلقاوش شي اسيد غرا فيه 3 ولا 17 ولا 9، دائما يا 4 يا 6 يا 12 يا 8، ان نومبر بير. وقال لك يقدروا يكونوا ساتوري يعني سون دوبليزون، ولا انساتوري افيك دي دوبليزون. نشوفوا دي زيكزامبل. هذه بعدا هي لا فورمول كتسمى سيمي بروت ولا سيمي ديفلوب بروت. هكا كيكون عندنا سي اش 3. هذا بالنسبه لي زاسيد غرا ساتوري ما فيهم حتى شي دوبليزون. كنبداو بلو بروميير ميتيل سي اش 3، وكنديرو في الاخر لو جروب كاربوكسيليك، وكنديرو الوسط سي اش 2 على بويسونس ان، زعما ملتيبلي فوا ان. هنا مثلا نفترضوا لاسيد بيوتيريك اللي فيه 4 كربون، يعني تكون عندنا سي اش 3 والسي او اش هي 2 كربون، وهنا هاد الميتيل يكون مضروب في جوج باش نحصلوا على 4 كربون. بالنسبه لاسيد بالميتيك اللي عنده 16 كربون، شنو نديرو؟ نكتبو سي اش 3 هنايا، ونديرو سي او اش هنا، هي 2 كربون. شحال باقي لنا؟ باقي لنا 14، يعني نديرو سي اش 2 فوا 14. وي. مم. لا لا، علاش تكون قراءة؟ حيت هنايا هاد لو دو راه ديال الهيدروجين، وحنا كنعرفو ديما الكربون كيدير شحال ملي دونك هادي راه ان مضروبه فيهم كاملين في الكربون والهيدروجين، اما دو مضروبه غير في الهيدروجين. حنا باش نكملو 4 كربون عندنا ان، عندنا لو ان في الميتيل، لو بروميير ميتيل، لو دوزيام كربون اللي هو لو ديرنيي، نفترضوا هذا هو الكاتريام كربون، باقينا لو دوزيام و لو تروازيام، هما هادو سي اش 2 مضروبه في جوج باش تعطينا لو دوزيام و لو تروازيام كربون، اي هذا لو ديرنيي لو كاتريام كربون. بالنسبه للاسيد بالميتيك كما قلت لكم راه لو بروميي ها هو هنا، وكاين واحد الثاني ها هو هنا لا يكون لو ديرنيي، والوسط يكونوا 14، يعني سي اش 2 مضروبه في 14 باش يعطيك اون توتال 16. مثلا باش نوصلوا لاسيد ستياريك اللي عنده 18 كربون، غتكون هنا سي اش 3، وتكون هنا شحال؟ ديما كتكون هنا سي اش 2 ان موان 2. ان موان 2 يعني النومبر داتوم دو كربون ناقص جوج. الا كانت عندنا 16 ان موان 2 هنا هي 14، الا كانت عندنا 18 ان موان 2 تكون هي 16. سي بون، اون باس. هنا لا فورمول هذه هي ديفلوبي بحال هكا. اش كنديرو؟ كنشوفوا شحال عندنا من اتوم دو كربون. عندنا 16. كنشوفوا واش اسيد ساتوري ولا ماشي ساتوري. ساتوري ما فيش دوبليزون، دونك كنديروا بحال اون شين هكا زيغزاغي. كدير لو بروميير ميتيل بحال هكا، كديروا كتبدا ب اش 3 سي، وكتبقى غادي عندك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. ها هو لو ديرني كربون هو سي او اش. وهنا قال لك لي ليكيد فيزيولوجيك. شنو هما لي ليكيد فيزيولوجيك؟ هما بحال لو سون، الدم، اليوري، كاع لي ليكيد نقدروا نلقاو في لو كور هيومان ديالنا ولا ديال لي زانيمو عندهم واحد لو بي اش فيزيولوجيك. داك البي اش دائما كيعطينا، غتلقاو لي زاسيد غرا سو فورم ايونيزي، يعني عندهم سي او موان ماشي سي او اش. دونك الا قال لكم عطوني لا ستركتور ديال واحد لاسيد في ان بي اش فيزيولوجيك، يعني ساسيرو فو كو هاد لو جروب فونكسيونيل يكون عنده لو موان ماشي سي او اش. هنا كنبداو الحساب من لو بروميير كربون هو هذا، ولا تقدروا تحسبوا من هنايا. ابخي نوريكم شنو هي لا ديفيرونس. ملي كنحسبوا من هنايا كنخدموا السامبول. الا حسبنا من اليسار كنحسبوا. المهم نخليو حتى من بعد تشوفوها. نشوفوا دابا لي زاسيد غرا انساتوري اللي فيهم دوبليزون. الا كانت عندنا ان سول دوبليزون نسموها مونو. الا كانت عندنا اكثر من وحده كيتسمى بولي. ماشي بحال لو غليسيد كنسمو ذي تري تيترا، لا كنقولوا نيشان بولي. الا فتنا وحده كنقولوا بولي. قال لك dans les acides gras insaturés, la position de la première double-liaison peut s'exprimer soit il a بدينا الحساب من le premier carbone
اللي هو مثلا هنايا قال لك من الجروب كاربوكسيل هذا راه كنخدموا لو سامبول دلتا. لو سامبول دلتا هو اللي كنحددوا به لا بوزيسيون ديال دوبليزون ديالنا. وإلا بدينا من اليسار من لو جروب ميتيل اللي هو هذا كنخدموا قال لك لو سامبول اوميغا. سي بون. هنا نوريكم ان اكزومبل دان اسيد مونو انساتوري اللي هو لاسيد اولييك. لاسيد اولييك سي ان اسيد مونو انساتوري واللي عنده 18 كربون 18 كربون وعنده واحد دوبليزون فين جات في لو كربون 9. ولكن بويسكو استعملنا اوميغا، اوميغا كتبدا الحساب من الميتيل. يعني نحسبوا نجو نحسبوا من اليسار. ها هو الميتيل كيكون هنا ونلقاو دوبليزون 1 2 3 4 5 6 7 8 9. واخا مكتوبه هنا 10 ولكن راه بدينا من اليسار لقينا 9. دونك شنو كنديرو سي 18 2 بوين. شحال عندنا من دوبليزون وحده منين بدينا الحساب من اوميغا اليسار فين كاينه في لو كربون 9 كنحطو 9. ولا كان عندنا بزاف ديال لي ليزون خصكم تعرفوا دائما بان لي ليزون كيكونوا متتابعين. دابا هاد لاسيد هذا الا كانوا فيه جوج ديال لي ليزون غتكون الاولى مثلا هنا، الثانيه راه تكون حداها هنا، والثالثه تكون حداها هنا. ما يمكنش يكون بيناتهم، ما يمكنش نقصوا واحد هاد البلاصه هادي ونجيو نديرو ليزون هنا وليزون هنا. وشوفوا معايا كيكون بين ليزون كيكون عندك 3 ديال لي كربون. كدير هاد ليزون هادي ها هو لو بروميير كربون، لو دوزيام، لو تروازيام كتكون ليزون هنايا. غيكون عندي لو بروميير لو دوزيام لو تروازيام كتكون مثلا ليزون. هادشي غنشوفوه ابخي. ولا بغينا نديرو لا فورميل سومي ديفلوبي بحال هكا شنو كنديرو في هاد لو كا هادي؟ كتبازاو على هاد لا فورميل هادي التحتانيه اللي هنايا. كتجي كتقول عندنا لو ميتيل دائما كاين هو هنايا، وهنا في لو ديرنيي كاين لو جروب كاربوكسيل. والوسط شنو عندنا سي اش داير دوبليزون مع السي اش. ما بقاتش عندنا السي اش 2 حيت كنعرفوا الكربون كيدير غير 4 ليزون. الا دار وحده مع الهيدروجين ودار جوج مع الكربون نيت دونك راه يبقى لي غير وحده هنا فاش يديرها مع الهيدروجين، وهذا يبقى لي غير وحده اخرى باش يديرها مع الهيدروجين. وهنا كتجو كتشوفوا بين ليزون و لو بروميير ميتيل شحال عندنا من كربون بين لو نومبر 1 و لو نومبر 9. كتحسبوا عندنا 1 2 3 4 5 6 7. كتجو كديروا السي اش 2 مضروبه في 7. وصلني شي ميساج. لا ماشي نتوما اللي سولتوني. نو جو بونس الواتساب. فهمتوا جوسكا لو مومون دابا مزيان؟ نكملوا لا فورمول. عندنا هنايا عاوتاني حدا هاد لو كربون هذا 9 اللي هو الا بدينا من اليسار كيكون 10. الا بدينا باوميغا كنحسبوا عاوتاني شحال عندنا من كربون ليبر اللي ما فيهش دوبليزون. عندنا 1 2 3 4 5 6 7. دونك كنجيو كنديروا هاد السي اش تيغي كنديروا السي اش 2 مضروبه في 7 زائد السي او اش. هادشي فوز انكيتي با. باغ لا سويت غنبقاو نخدمو دوطخ اكزومبل ويبان لكم غتفهموا مزيان. نفترضوا درنا الحساب بدلتا. عندنا دلتا هي هادي. قالك دلتا كنبداو الحساب من لو جروب كاربوكسيل يعني. وقال لك عنده اون سول ليزون لي دوبليزون وجات في لو 5. دونك يكون عندنا هنا تحسبوا 1 2 3 4 5 وتكون هاد 5 هنا فين كاينه دوبليزون. ولا كانت عندنا ودلتا شنو كتقول؟ دلتا حتى هي كتجي كدير سي 18 2 بوين كدير النومبر ديال لي ليزون هي 1 وكدير دلتا غير ما كديرش 9 لتحت كديرها الفوق. انا نوريكم هنا. لا ماشي هذا. ها شوفوا معايا هنا دي زيكزامبل ديال لاسيد لينولييك عنده دو ديبليزون، وحده في لو 9 وحده في لو 12. عندنا هيا تشوفوا معايا سي 18 كربون دو دوبليزون الاولى في لو 9. نجيو نحسبوا بما ان دلتا كنحسبوا من اليمين ماشي بحال اوميغا. هيا 1 2 3 4 5 6 7 8 في لو كربون 9 كاينه دوبليزون كنديروا 9. وفي لو كربون 12 ها هو وصلنا هنا قبيله ها 9 10 11 12 كاينه اوتر دوبليزون كنرسموها. في اوميغا شي واحد بغى يسولني؟ وي
الحساب الا بغيتو تستعملوا الرمز دلتا. دلتا عنده جوج ديال الامتيازات. كتبداو الحساب من هنا، من اليسار. الا قال لك عندنا بوزيسيون 9 فيها دوبليزون، يعني كتبدا الحساب من اليسار وكتوصل 9 كدير دوبليزون. عاوتاني دلتا في الكتابه ديالو كدير هنايا في اليمين ديال دلتا كاع لي دوبليزون اللي كاينين. عندنا وحده في لو 9 وحده في لو 12. اما بالنسبه للاوميغا، الامتيازات اللي عندها كتبدا الحساب من اليمين، باردون من اليسار، من هنايا من جهه 18 كتحسب 1 2 3 4 كتوصل لا بوزيسيون 9 كدير دوبليزون مثلا. ولكن واخا عندك دو دوبليزون ما كتحتاجش تكتبها هنايا اوميغا 6 و 9. كتجي كتكتب غير عندنا جوج ديال لي دوبليزون، وحداها اوميغا 6. حنا كنعرفوا بان شاك دوبليزون كتبع الثانيه، دونك راه عارفين 6 في الكربون 6 غنزيدو 3 ديال لي كربون غنلقاو لا دوزيام دوبليزون. فهمتوا هادي؟ هنا قال لك لاسيد اولييك، عقلوا معايا لاسيد اولييك عنده 18 كربون. كاين من بعد لاسيد لينو لييك عنده تا هو 18 كربون. وكاين واحد لاسيد الفا لينو لييك تا هو 18 كربون. غير الفرق بيناتهم ها هو هاد لاسيد اولييك الاول هذا عنده واحد دوبليزون جات في الناف، هذا الاولييك كنديرو ان دلتا ناف ولا ان اوميغا ناف. وكاين لاسيد لينولييك هذا عنده تا هو